ونختم بهذا الخبر الثقافي، حيث تم مساء أمس رفع ستار عن نهائي المسابقات الثقافية بين المعاهد، وقد ترشح للنهائي كل من معهد برج السدرية ومعهد محمد الإبراهيمي بالمروج. هذه المبادرة من شأنها أن تشجع التلاميذ على الإبداع والحلم بمستقبل واعد. مسابقة شملت الرقص والغناء والرسم والتناظر في الثقافة العامة. الدورة الأولى للفن والإبداع بين المعاهد هي ظاهرة قديمة تم تجديدها من أجل إعادة تكوين ناشئة حالمة قادرة على التفكير السليم والتعويل على الذات بكل ثقة في النفس. أعمال إبداعية في منتهى الروعة. أنا نقول هذا بكل جدية ونبني الساحة الثقافية، لأني قاعد نشوف في أعمال مبهرة. أبنائنا أبنائكم إجاو شوفوهم شنو قاعدين يقدموا لا للمؤسسة التربوية فقط، وإنما لتونس، تونس التي نريدها أن تكون أجمل. تجربة بسيطة، شفنا أن التلامذة زادتهم اشياء كثيره حتى على مستوى الدراسه نتاعهم، ولاحظنا ان التلامذه المشاركين في الانشطه الثقافيه حتى معدلاتهم تحسنت وولوا متربيين اكثر، سلوكهم احسن، وشفنا نتائج ايجابيه على جميع المستويات. عوده التنافس، عوده الثقافه، عوده الفن، عوده الابداع. انا عندي ثقه في اولاد الشعب التونسي لانه شعب اصيل، شعب ثقافه متصله بحضارته. ان شاء الله النجاح تاعنا نبنيو عليه، وانا متحقق العام الجاي لاكادونس باش تكون احسن، باش تولي الثقافه جزء من تكوين الاولاد وما عادش تنشيط، بل هي جزء من تكوين الطفل التونسي. التلاميذ وقدوا أن هذه المسابقات تساهم في صقل المواهب وتغذي الطموح لمستقبل أفضل في مجال الهواية. خدمنا في كرتاج وخدمنا في مهرجان بنزرت الدولي، ما يقلقنيش، ما خدمت اكثر من هكا 12 مليون مع نور شيبه وكافون سبيكتاكل. بون انا من قبل الهوايه نتاعي هي الغناء، نحب نغني، دونك جات فرصه من الليسي نتاعي اللي هي ما بين معاهد، دونك فوالا اكسبيريونس باهيه برشا وحاجه جديده في تونس، دونك رجعنا لها بلوتو، هي قديمه ورجعنا لها، دونك سي بيان، حاجه باهيه واكسبيريونس باهيه بالنسبه لي انا واني نظهر اكثر. ظاهرة بين المعاهد هي فكرة قديمة متجددة هدفها اكتشاف وصقل المواهب الناشئة والإحاطة بها من أجل جيل متكون علميا وثقافيا. شكرا لطوق الياسمين. كاميرا طوق الياسمين المرة هذه هزتنا المسرح الهواء الطلق بحمام بلم غاديكا باش نلقاو دور المسابقات بين المعاهد، وهو عبارة عن تظاهرة في الفن والرقص والغناء. نمشيو بأكثر تفاصيل مع إيمان عبد القادر شكرا لطوق الياسمين. والحب زادك تهلي، والحب زادك تهلي، أنا علمك ياس نغني، علمك ياس نغني. بين المعاهد تعود هذه التظاهرة الثقافية اللي تحث على الإبداع والخلق والتنافس البناء. اختتام كان بمسرح الهواء الطلق لبوغارنين بين معهد برج السدرية والمروج السادس. هي فرصة لصنع مواهب خلاقة وصقل هواياتهم في شتى المجالات، غناء، مسرح، شعر، رقص ورسم. الاختتام كان وسط أجواء شبابية رائعة. تونس شهدت تجربة أولى في مسابقة بين المعاهد في السبعينات والثمانينات، ثم توقفت هذه التجربة لسنوات عديدة. التجربة التي أثمرت سابقا أغلب الأصوات الإبداعية في تونس في المرحلة الحالية، كان لابد بعد الحركية الثقافية اللي شهدتها وزارة التربية خلال هذه السنة من نستعيد مثل هذه المبادرات، وهي تتمثل في مسابقة بين المعاهد اللي ضمت 25 معهد في ولاية بن عروس، وإلى حد اليوم أجرينا 16 مباراة. هذه المباريات أدت إلى ترشح معهدين هم اللي مش تباراو اليوم، معهد برج السدرية ومعهد محمد الإبراهيمي بالمروج السادس. سيتبارى التلاميذ إضافة للأسئلة الثقافية في مختلف المجالات الإبداعية، من موسيقى، من غناء، من مسرح، من رسم، من رقص، من غيرها، من شعر، من غيرها من الأشكال التعبيرية الجمالية، ليتوج المعهد الفائز بجائزة الكبرى
وستكون الجوائز موجهة أولا للمؤسسة التربوية وثانيا للتلاميذ. بعودة المسابقة هذه لأنه انقطعت من مدة طويلة. أنا نفسي وقت الدراسة متاعي ما نتذكرش كانت فما المسابقات هذه، معناتها انقطعت. باهي ياسر أنه رجعوا المسابقات هذوما لأنه من خلالهم هما نكتشفوا المواهب الجديدة، نكتشفوا الأصوات الجديدة، نكتشفوا البراعم الحلوة اللي عندها ما تقول في روحها في العديد من الاختصاصات وفي العديد من الهوايات. وهي بالطبيعة كما نقولوا احنا نواة أولى اللي ممكن تنطلق منها فنانين جدد وينطلقوا منها عازفين جدد وينطلقوا منها مخترعين جدد أو رسامين. دونك هي ياسر انه رجعت المسابقة هذه. احنا ما نجموا كان نرحبوا بها، وعلى هذا انا حابر ما زميلي اللي كنا مع بعضنا في المجلس التاسيسي مراد العمدوني اقترح عليا باش نكون رئيسة لجنة التحكيم، قلت ايه على خاطر فقدناه احنا التكوين هذايا الكل الفني والثقافي صار تصحر دام اكثر من 20 سنة، وحتى بعد الثورة العباد تلهوا في حاجات اخرين وفي الهوية وفي افكار معناتها ما تنجم كان تفرق ما بين هالشباب وتبلوكي له مخه وما تخليش عنده الخلق والابداع اللي هو ينجم يجعل منه نهار اخر مواطن صالح ومواطن ذكي ومواطن حر في مخه ومواطن يخمم بالاليات اللي عطاهم له ربي مش بالاليات اللي عطاهم له الناس اخرين. ولهذا اليوم انا فرحانه برشا اللي فما هالرجعه معناتها بالتوالي، وان شاء الله عام الجاي تكون ما احسن، ولكن ديجا هذه خطوه اولى، ونشوفوا زاد اللي الوجود ماهوش دوني معناتها باهي على خاطر جاوا الاهالي نتاع التلامذه، وهذا يدل وانه الاسره التونسيه مازال عندها تفتح في مخها باش تفهم قيمه الفن وقيمه الثقافه بالنسبه لتكوين المخ نتاع اولادهم مش القرايه برك. Shopping free in Tokyo. Wake up in my private jet, made up in Tokyo. Living cards in Macau, they got big to let out. Stop blowing up my phone, they want you heavy up on my cow. Diamonds in my grill, and I'm your new guy. Skin tone, 2 carats gold, I got in Dubai. My voice won't hesitate to run up on your boy. My voice won't hesitate to run up on your boy. مسرحية تحكي على الطفولة إن شاء الله، وحاجة باهية معناها المشاركات هذوما، ولعبنا ديجا مع الليسيات الآخرين وصلنا للفينال وإن شاء الله نربحوا زادا اليوم. حاجة باهية للتلامذة واكسبيريونس باهية زادا للمشاركين والمبدعين اللي ما همش قاعدين يمارسوا في هواياتهم معناها واللي مستحفظين على هواياتهم في الدار. حاجة باهية.
شاركنا بمسرحية تحكي على الفقر، وأنا شاركت بفيلم سميته نحب نعيش يحكي معناها زيادة على الفقر. حبيت نبرز العبادي للفقر يصنع الجاي، ومعناها الواحد جوست يحط في قلبه انه يقرا. حتى في النهايه نتاع الفيلم الطفله اللي لعبت دور الفقيره اللي هي انا ماني مثلت فيه، هي اللي اخذت الشهاده وتألقت على زملائها الاغنياء اللي كانوا يحكموا فيها. فرحت برشا اللي ولات فما تظاهرات هكا، ولينا نخرجوا زاده، عرفنا برشا اصحاب، وصلنا توا معناها ربحنا في الدومي فينال وتوا فينال، وان شاء الله يا ربي نروحوا تها ونروحوا ربحين. And we brought all my favorite video game characters to life. And now you're trying to use those characters against me, man. It's making me play the game. Okay. أبناء التلاميذ إخواني المربين، نرحب ترحاب خاص بالسيد وزير التربية الدكتور ناجي جلول. يلا تصفيق على سيد وزير التربية وكافة معالجيه من مديرين عامين بالإدارات المركزية. ترحاب خاص بالسيد وزير التربية الدكتور ناجي جلول. نرحب كذلك بالسيد ولي بن عروس ومعالجيه السيد كتب عام الولاية السيد معتمد الأول، السادة مديرين العامين بالإدارات المركزية لوزارة التربية، السادة المعطيين المعتمدين، السيد معتمد حملنف اللي ساعدنا في هذا الفضاء وفي إذا تأثير فقرات هذا. أدعو الدكتور الوزير ناجي جلول لإلقاء كلمة. والله ساعة على سلامتكم، ونشكر المندوبية بالعروس على هذه الاستدعاء. أنا ما حضرتش كلمة بالحقيقة، أما ديما سعيد باش نجي حمام لمك. حمام لمك كما قلت كنت السيد المندوب بلاد بوقرنين. بوقرنين الاسم جاي من بعل أبو الكورنيس. بعل أبو الكورنيس اللي هو كان إله الحضارة، إله الفكر، إله الحياة، إله الخسر. فما غناية نحبها برشا، قارئة الفنجان، نعتبرها أروع ما خرج الفن العربي. نزار قباني والموجي وعبد الحليم. ورغم الجو الماطري ورغم الإعصار ورغم الإرهابي ورغم الأزمة الاقتصادية ورغم أعداء تونس، ستنجح تونس في إعادة هيبة المؤسسة المدرسية. سننجح في عودة الروح لمدارسنا، لأن قدرنا النجاح وإحنا شعب ناجح بطبيعته. وإن شاء الله بعد غدوة العائلات الكل تغني ناجح جيت ليك، لأن عنا بكالوريا ونتمنى النجاح.
سوف تسفك الدماء وتهتك أعراض النساء. رمونا بجرمهم، عجبت كيف لظالم أن يرمي بريئا. وتكوب بحارا وبحارا وتفيض دموعك أنهارا، وسيكبر حزنك حتى يصبح أشجارا. فحبيبة قلبك ليس لها أرض أو وطن أو عنوان. ما أصعب أن تهوى امرأة يا ولدي ليس لها عنوان. ما أصعب أن تهوى امرأة يا ولدي ليس لها عنوان. ليس لها عنوان. ليس لها عنوان. عنوان يا ولدي يا ولدي. يا سعاد هيا هاني جاية. رمضان مبروك وخيتك. العادة محميتك قولي لطف وبر. ربي يصبركم المونة. آمين. أي ما قلتي ليش الأخت سعيد. جيتك وخيتي بجاه ربي ولا تحشحيني على روايتك صلاة. إيه ما يغلى عليك شيء. صح قمر. تفضلي. لا الأخرى هو المقطع اللي يقول تاريخ مسدود هكا، واحنا توانسة تاريخنا مش مسدود، محلول بولفار. بولفار كما اللي عملوا حنا بعل من تونس وشق لي زالف ومشى ربح في ترانزيمات. احنا هكا اش نعملوا؟ احنا تاريخنا مفتوح معناها من بركة. لو حطمت ريح الطغاة مراكبي أو دام سيف الظالمين محاربين، لا اختشف النار سموات. يا من أتاني سائلا عن مدابي أهوى لمدابي لبيتي. هذا الشاب من معهد بورسدرية. حضر نفسك يلا. آدم موسى معهد بورسدرية. آدم موسى تقرأ لنا قراءة والعنوان للوحة بتاعك. في اللوحة بتاعي حبيت نطرح لكم قضية منذ بدء التاريخ كانت محضة مناوشات الناس الكل في لوحة بعنوان المرأة جوهر الكون. حبيت نطرح فيها قضية المرأة اللي إلى اليومنا هذا رغم التطور والتحضر والتقدم إلا أنها ورغم أنها قطعت أشواط في الحرية إلا أنها مازالت مستعبدة. المرأة هذه كما قاعدين تشوفوا تناضل، المرأة مناضلة تعبت من أجل حريتها، تحب تلقى المخرج من الظلمة والظلام. إذا نحيل كذلك الكلمة إلى زميلنا السيد مراد العمدوني. مراد العمدوني رئيس مصلحة الأنشطة الثقافية والرياضية بمندوبية التربية. إذا نعطي الكلمة باش تقدم لنا هذه التكريم هذا. يلا تفضل سي مراد، ما سمعناش صوتك أنت تخدم في الكواليس. تفضل. شكرا لك وصح جربتكم جميعا. نحن في المندوبية الجهوية للتربية بالنعروس ارتئينا أن نكرموا جميع المعاهد اللي تميزت في الأدوار النصف النهائية. لذلك في انتظار الإعلان عن نتيجة النهائي سنكرم معهد حي السلام ببومهل بعد أن نستمع إلى الشاعرة أسماء الهطاي، وسنكرم معهد حمام الأنف اللي كنتوا تشوفوا في اللوحة الراقصة من تلاميذه. الجائزة هذه جزء منها رحلة
لجميع التلاميذ اللي شاركوا في الأدوار هذه من المعهدين هذم. رحلة سنحدد الاتجاه والفضاء اللي مش يزوروه. جانب آخر من إهداء المركز الوطني للاتصال الثقافي 300 كتاب لكل معهد لإثراء المكتبة المدرسية. طبعا إضافة إلى جائزة أخرى سنقدمها لمعهد حمام الأنف وحي السلام. وطبعا الهدف متاعنا الأساسي هو أن نجحنا أن عملنا نجوم، وأكيد شفتم أصوات مبدعة، شفنا لوحات تعبير جسماني في غاية الجمال. هذا هو المكسب الحقيقي. شكرا السيد مراد العمدوني. يتبقى باش النادي الى ممثل اتحاد الصناعه والتجاره والصناعه التقليديه السيد عبد اللطيف الخماسي. يتفضل ممثل القطاع الخاص في جهه من عروس حتى معنا اسم الهطاي في القاء لقصيد من معهد حي السلام ومهل. تصفيق على اسم الهطاي. Aslema, اسمي أسماء هتاي, je suis élève en 3e année lettres, نقرأ في lycée Boumhal. Aujourd'hui, je vais vous présenter mon poème qui est intitulé Le point levé. Et je tiens à remercier mes professeurs et mes parents qui m'ont encadré. Merci. Elle était la seule personne en qui j'avais vraiment confiance, de qui jamais j'aurais cru douter. Hier, j'étais trompée par mon cœur, trahie par ma sœur. Et ce soir, j'écris le meilleur couplet de mon histoire. Aujourd'hui, enfin est venu l'heure. Aujourd'hui, ce qui fera déborder le bouquet de fleurs sera le vase de mes douleurs. Elle était mignonne à croquer. Tout le monde l'adorait et moi je la chérissais. On avait les mains collées. On rigolait, jouait, vagabondait dans les rues de la liberté. On séchait les cours afin de nous divertir hors de cette réalité qui nous rendait jadis agacés, apeurés, délivrés à la société. On riait sans arrêt. Je vous parle d'une triste réalité, d'une amitié qui a duré quasiment 2 années, des années de rêves, de folie et de beauté. Toutefois, j'ai vécu une journée, à vrai dire un cauchemar que je ne pouvais pas croire que c'était vrai, un cauchemar qui durera peut-être une éternité. J'ai honte d'en parler. Aujourd'hui, chacun de nous a pris son itinéraire, mais je n'oublierai point ces yeux qui me disaient « Adieu à jamais, adieu ma frangine adorée, adieu ma chère aimée ». Il arrive un moment dans l'existence de chacun de nous. اللي نساو القضية الفلسطينية باش تفكروها ونحيوها من جديد وإن شاء الله لاباس. حب كبيرة برشا المعهد محمد البراهمي ومعهد برج السدرية. تبارك عليهم التلاميذ الكل متميزين. كلكم محلاها الرقصة ومحلاها الغناء ومحلاها مشاركتكم الجميلة وعروضكم المسرحية. برشا إبداع أنا شفت اليوم. مشروع فنانين كبار إن شاء الله يا ربي في المستقبل نشوفوكم منورينا ورافعين راية تونس الفوق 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 في العالمي، وإن شاء الله ديما ناجحين يا ربي وديما من المتميزين ومن المتفوقين في قرايتكم. باش نقولوا شوية مقطع صغير. يا قمر مشغرة يا بدر واد التايب يا شبهة العالي وميسرة بالغيم قولوا إن شاء الله القمر يبقى مضوي وقمر ما يطالع الذو حدا ولا يسيب وشه ضيق. معايا يلا نصفقوا خطة آدم كنا على